Okay، حطيت الحين على التلفزيون. يلا. تفضل. يلا العازمي، انا وياك بعد. يلا. ان شاء الله انا وياك. ما تقصر. بعد. يلا. راس. اختار. يلا اختار. اول شيء جائزة، شنو جاسم؟ جائزة طبعا طبعا عندنا الجائزة الاخيرة وان شاء الله تكون من نصيبك، هي اجار سيارة كشخه. عاد خلينا نشوف السيارة، يمكن خلينا نشوف هذه. الموتر. شوف السيارة. الله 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 الله. يعني كأنها والله تشبهها. موتر. اجار سيارة لمدة يوم. يلا. ما تقصرون ان شاء الله. اختار كرتك. يلا اختار كرتك. الاول ولا الثاني ولا الثالث؟ والله يميني. يلا يلا. يلا، هذه يلا. الاول. يلا لا، هذه. الاول. يلا. الاول الصوب الثاني. يلا. توكل على الله. جاهز؟ جاهز، توكل على الله. اغنية. اغنية، خليك سريع. اغنية. اغنية. Okay. وياك. حلو. من ثلاث كلمات. ثلاث كلمات صح. لا، كلمتين. كلمتين، اسف. كلمتين. كلمتين فيصل. كلمتين. Okay. تفضل وياك. والله المحبة اللي بيني وبينك. سر المحبة، حلو. سر شنو؟ شو نقول احنا؟ سر شنو؟ سر المحبة اخوي. حق منو يغنيها؟ يلا عشان تفوز، يلا من اللي يغنيها؟ عطنا اختيارات، احنا مو احنا غنينا. من يغنيها؟ يقرب بعد. يلا بسرعة الوقت. عبد الكريم عبد القادر. زين. خلينا نشوف. يلا يلا يلا، يستاهل. مبروك، ألف مبروك لك. الف مبروك. طبعا الله يبارك تستاهل فيك. هديه يا فيصل. مشاهدينا الكرام، اليوم التقينا وياكم على الخير والمحبة. باجي عندنا فقره اكثر واحد طرش مسجات وما قدرنا ناخذه، الكمبيوتر طبعا اختاره محمد مرزوق الشمري، عطر مبروك. كشخه من عطورات سجا. نشكر الاخ احمد سبيته، عطر كشخه من عطورات سجا. الف مبروك مشاهدينا. مشاهدينا راح نختم، مشاهدينا راح خلينا نشوف الاستفسار اول شيء، وهقونا شوي، خلينا نشوف الاستفسار عن الجوائز. يلا نشوف. يلا خلينا نشوف. الرقم طبعا 22668702، 22668702، هذا رقم الاستفسار اللي حاب يستعلم عن عنوان تلفزيون الشاهد ويجينا يستلم جائزة. التقينا على الخير والمحبة وياكم، ونودعكم على الخير والمحبة وفي امان الله. باكر ننطركم. في امان الله، تصبحون على خير.